عرض رجل على أخيه نصف ماله ونصف ما يملك من دور، فقال له أخوه: بارك الله لك في أهلك ومالك، دلني على السوق. فمن هذان الرجلان؟ وكيف بنى النبي مجتمعا يتسابق فيه الناس على العطاء لا على الأخذ؟ أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة السيرة النبوية من قناة نور السيرة. وصل النبي إلى المدينة وليس فيها دولة ولا نظام، فبدأ فورا بثلاثة أعمال غيرت وجه التاريخ: بنى المسجد، وآخى بين الناس، وكتب أول وثيقة تنظم مجتمعا كاملا. أول ما بدأ به المسجد، وقد بركت ناقته في أرض فيها نخل وخرب قديم، فقال: هنا المنزل إن شاء الله. كانت الأرض لغلامين يتيمين، فعرضاها عليه هبة بلا ثمن، فأبى أن يأخذها إلا بالشراء، ودفع ثمنها كاملا. أول حجر في الدولة وضع على العدل لا على المنة. ثم أمر بالأرض فسويت، قطع نخلها وهدم خربها، ونقل ما فيها من قبور المشركين القديمة، حتى صارت أرضا مستوية تنتظر البناء. وبدأ العمل، وكان النبي ينقل اللبن بيده مع أصحابه، يغبر ثوبه التراب كما يغبر ثيابهم. قائد لا يقف يأمر، بل يعمل في الصف الأول. وكانوا يرتجزون وهم يبنون، يذكرون أنفسهم أن العيش الحقيقي ليس عيش الدنيا، وإنما عيش الآخرة. فخف التعب وهان الحمل. مسجد بسيط لأعظم رسالة، جدرانه من اللبن، وسواريه من جذوع النخل، وسقفه من الجريد والطين، وأرضه رمل وحصباء، لا زخرف فيه ولا ذهب. وجعل في مؤخره مكانا مظللا سمي الصفة، يأوي إليه فقراء المهاجرين ممن لا أهل له ولا مال، فصار أول سكن وأول مدرسة داخلية في الإسلام. وبنى إلى جانبه حجرات صغيرة لأهله من لبن وجريد يبلغ سقفها بيد القائم. لم يبن لنفسه قصرا، وإنما بنى بيوتا متواضعة تلاصق المسجد. ولم يكن المسجد للصلاة وحدها، كان مدرسة يتعلم فيها، ومجلسا تدار فيه الشورى، ودار قضاء ترفع إليها الخصومات، ومقرا تستقبل فيه الوفود. كان قلب المجتمع النابض. ثم ظهرت حاجة جديدة: كيف يجمع الناس للصلاة؟ فتشاوروا، قيل بوق كما لليهود، وقيل ناقوس كما للنصارى، وقيل نار توقد على مرتفع، فلم يرض بواحدة منها. فرأى عبد الله بن زيد في منامه كلمات النداء تلقن له، فجاء يقصها على النبي، ورآها عمر في ليلتها أيضا، فقال النبي: إنها لرؤيا حق. واختار للنداء بلالا، وهو العبد الذي عذب في مكة على رمالها، فصعد يرفع صوته فوق المدينة، وصار الصوت الذي أريد إسكاته هو الصوت الذي ينادي به الناس كل يوم. واجتمع المسلمون لأول جمعة في المدينة، يخطب فيهم النبي ويعلمهم. لأول مرة يصلون آمنين، لا يختبئون ولا يخافون. بقيت مشكلة أكبر من البناء: مهاجرون تركوا كل شيء خلفهم، وأنصار في ديارهم، فجمعهم في بيت واحد، وآخى بين كل رجلين أخوة حقيقية لا كلاما. أخوة لا تقوم على دم ولا قبيلة ولا لون، بل على الإيمان وحده. مكي قرشي يؤاخي يثربي من الأوس أو الخزرج، وقد كانت بين القبائل حروب لا تنتهي. وآخى بين سعد بن الربيع الأنصاري وعبد الرحمن بن عوف المهاجر، فقال سعد: أنا أكثر الأنصار مالا، فاقسم مالي نصفين، وانظر أي دار شئت فخذها. فأجابه عبد الرحمن: بارك الله لك في أهلك ومالك، ولكن دلني على السوق. فذهب يتجر بنفسه حتى صار من أغنى أهل المدينة. لم يرد عطاء، أراد فرصة. وأنشأ النبي للمسلمين سوقا خاصا بهم، وقال: هذا سوقكم، لا ضريبة تؤخذ فيه ولا مكان يحتكر فيه. فتحول اقتصاد المدينة في سنوات قليلة. وعرض الأنصار أن يقسموا نخيلهم بينهم وبين إخوانهم، فاختار النبي حلا أحكم: تبقى الأرض لأصحابها، ويعمل فيها المهاجرون، ويشترك الجميع في الثمر. وبلغ الأنصار في الكرم مبلغا لم يعرفه التاريخ،
يقدم الرجل ضيفه على نفسه وأهله، ويبيت جائعا ليشبع أخوه ولا يرى لنفسه فضلا يمن به. ثم جاء العمل الثالث، كتب النبي صحيفة تنظم العلاقات بين سكان المدينة جميعا، مسلمين ويهودا ومن معهم، وثيقة مكتوبة لا اتفاق شفوي، من بنودها: المؤمنون أمة واحدة من دون الناس، ويتعاونون في فداء الأسير وحمل الدية، ولا يترك فقير بينهم بلا عون، ولا ينصر ظالم على مظلوم. ونصت على أن لليهود دينهم وللمسلمين دينهم، وعليهم النفقة وعلى المسلمين نفقتهم، وبينهم النصر على من حارب أهل هذه الصحيفة. تعايش مكتوب بحقوق وواجبات. وجعل يثرب حرما آمنا لأهل الصحيفة، وجعل المرجع عند الاختلاف إلى الله ورسوله، لا إلى سيف القبيلة ولا إلى عرف الجاهلية. يعد كثير من الباحثين هذه الصحيفة أقدم دستور مكتوب ينظم مجتمعا متعدد الأديان في تاريخ البشرية قبل الدساتير الحديثة بقرون طويلة. لكن عدوا جديدا ولد في هذه المدينة، قوم أظهروا الإسلام وأبطنوا غيره، على رأسهم رجل كان قومه يهيئونه ليكون ملكا عليهم، فجاء الإسلام فأطاح بحلمه. وفي أشهر قليلة تحولت يثرب من قرى متناحرة إلى مدينة لها مسجد وسوق ودستور وقيادة واحدة. لم تعد تسمى يثرب، صارت المدينة. وفي هذا درس أول: الأخوة ليست شعارا يقال، بل مال يقسم، وبيت يفتح، وفرصة تمنح، والمجتمعات لا تقوم بالعواطف وحدها. ودرس ثان: أول ما بناه النبي مسجد يجمع القلوب، ثم عقد مكتوب يحفظ الحقوق. ربى الناس على الإيمان ونظم حياتهم بالعدل، ولا تقوم دولة بأحدهما دون الآخر. والآن أخبرونا أي موقف من حلقة اليوم أعجبكم أكثر؟ شاركونا في التعليقات، وإن أعجبتكم الحلقة فاضغطوا زر الإعجاب واشتركوا في القناة. وفي الحلقة القادمة يأذن الله للمسلمين بالدفاع عن أنفسهم، وتقترب المواجهة الكبرى مع قريش في بدر. تابعونا، والسلام عليكم.